طبعا انا مش قادر اوصف لكم قد ايه جمال ودلال القمر ظاهر ازاي في التلسكوب ال 80 900. يعني انا هسيب لكم انتوا تشوفوا ايه اللي موجود في الصوره، ثبات الصوره عامل ازاي، الجوده عامله ازاي، الفجوات ظاهره ازاي. وعلى فكره انا عايز اقول لكم مع كل ده الصوره دي مش زي اللي انا بشوفه بعيني. ازاي؟ ايه الروعه دي؟ القطر 80 مللي بيطلع تفاصيل غير طبيعيه. ويا سلام بقى لما بيكون اكروماتيك لينس، ويا سلام اكتر لما بيكون راكب عليه ابيرتشر ستوب او ابيرتشر كنترول اللي بنسميها الايرز او الايرز كنترول. فبصراحه يعني انا مش بقول بحسد اللي هيروح له التلسكوب ده، ولكن يا رب يتهنى بيه ويستمتع بيه اكبر قدر ممكن. الصوره انا مش قادر اوصف لكم قد ايه هي شارب، التفاصيل كلها بتاعت الجرم السماوي ظاهره. واحنا بنعمل هنا التيست على القمر. تعالوا نجرب السلو موشن اللي انا قلت لكم عليه. شايفين الحركه عامله ازاي؟ بصوا، شايفين المتعه. انا بتحرك طبعا، انا لو وصفت لكم الحركه اللي هي الفري موف عامله ازاي، بصوا شايفين حركه الفري موف انا بتحرك. ولكن السلو موشن كحركه ناعمه جدا جدا جدا، الباكلاش فيها يكاد يكون منعدم. الصوره في منتصف الكادر باكبر وافضل تفاصيل انا شفتها في حياتي. تعالوا كده نبص على الحركه الافقيه برضو. بجد انا واقف عاجز على التعبير عن جمال الصوره. شايفين الحركه اللي انا عملتها دلوقتي دي؟ بصوا انا لسه عايز اجرب لكم دلوقتي لما استخدم العدسات البارلو اللي المفروض شركه اوبت سكاي بتقول ان هي مش بتاثر في الجوده تماما وبتطلع الجوده يمكن افضل كمان من ان احنا ما نستخدمهاش. وده هنشوفه دلوقتي، تفاصيل بتكون افضل واروع، وتفاصيل كمان احنا ما بنبقاش شايفينها في الوضع الطبيعي. انا منبهر بصراحه من ثبات الصوره. يعني دي برضو تعليق انا عايز اعلقه في تفاصيل. يعني انا كنت بجرب دلوقتي تلسكوب سنجل لينس مش جايب كل التفاصيل دي. هو تجربه مرضيه وجميله بس بالنسبه لسعره. لكن لما نيجي نقارنه ب 80 900 اكروماتيك بصراحه لا، انت كده بتظلم. انت كده تقارن 60 900 اكروماتيك ب 60 800 مثلا او 60 900 سنجل مش مشكله. لكن 80 900 اكروماتيك ده ما يتقارنش باي حاجه خالص. انت حرفيا ممكن ما تحتاجش انك تشتري تلسكوب لاكتر من 5 سنين قدام بصراحه، وخصوصا لما يكون تلسكوب جميل وطعم زي ده كمان وجاي من شركه اوبت سكاي. طيب انا مش هطول اكتر، انا بحاول اجري في الفيديو قدر الامكان. هنبدا دلوقتي عشان بس القمر ما ينزلش في الافق. هنبدا نجرب وضع العدسات البر ونشوف الوضع هيكون عامل ازاي. ولكن انا برشح ان انا استخدمها بصراحه بدون ما استخدم الدياجونال ميرور. يعني انا عايز ابقى اجرب كده بيني وبين نفسي لو الدياجونال ميرور معاها هيكون الوضع عامل ازاي. ولكن انا انصح بعدم استخدامه بصراحه، لان ممكن الصوره تبقى اوت اوف فوكس لان التكبير هيبقى عالي قوي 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 قوي. ولكن انا هجرب وهشوف الوضع هيكون عامل ازاي. هجرب وارجع لكم تاني. نرجع تاني. هنا احنا مستخدمين البارلو ال 2 اكس. وبالمناسبه انا هنا ما استخدمتش الدياجونال ميرور تماما، انا حطيت البارلو مع العدسه العينيه وما استخدمتش خالص الدياجونال ميرور. يمكن انا كنت عامل فيديو وقايل ان في حالتين ان انا استخدم البارلو قبل الدياجونال ميرور او ولا بعد الدياجونال ميرور. ولكن انا في تجربتي هنا ما استخدمتش دياجونال ميرور اصلا. انا استخدمت الصوره مباشره عشان خاطر اطلع بافضل جوده. شايفين تفاصيل؟ لا بجد انا مش قادر استوعب ازاي البارلو ما غيرتش في تفاصيل الصوره اي حاجه خالص. وعلى فكره انا فاتح التلسكوب على كامل الابيرتشر بتاعته. يعني تعالى كده لما نقلل الابيرتشر شويه، انا كده قللت حاجه بسيطه خالص. تمام، لو تلاحظوا الصوره بقت اجمل. لا بجد الصوره لو كان في اي كروماتيك او سفيريكال ابريشن ظهر عندي في الصوره اختفى تماما مجرد ما انا قللت الابيرتشر شويه، خليتها مثلا ولتكن 70 مللي مثلا. شايفين الجمال؟ بجد الصوره خطيره بكل ما تحمله الكلام المعنى. التفاصيل بقت اكتر. السلو موشن هنا انا احتاجته اكتر. تعالوا لما نقلل الابيرتشر شويه كمان كده ونشوف. يعني ليه اللي ما يعرفش المفروض البارلو بتخسف بالابيرتشر الارضي. يعني انا محتاج هنا اتحكم في الابيرتشر. يعني انتم متخيلين ان انا بقلل فتحه عدسه التلسكوب مع اني مستخدم عدسه بارلو من شانها ان هي اصلا بتقلل الابيرتشر او بتقلل الوضوح بتاع الصوره. انا شايف هنا ان انا لما قللت فتحه الابيرتشر الصوره بقت
اعمق وتفاصيلها بقت اكتر، ولسه كمان انا ممكن اقلل كمان الفتحه عن كده. انت وشوقك حسب ما الجرم السماوي يفرض عليك انت ايه. في نقطه سودا رخمه انا ما مسحتهاش، يلا زي بعض. هنجرب دلوقتي العدسه ال3 اكس. انا بس عايز اخلي الصوره تبقى مظبوطه في الكادر عشان لما اجي اعمل المونتاج. طبعا الصور دي كلها لو اتعمل لها اديتنج انا مش قادر اوصف لكم قد ايه هتكون اجمل واجمل من الوضع اللي هي عليه دلوقتي. اعتقد كده الصوره كده تقريبا الوضع ال 2 اكس بتبقى الصوره ماليه الكادر اللي هو مفيش ملي من كل جنب. طبعا بما ان العدسه وايد انجل فكون ان العدسه تبقى وايد انجل 20 ملي وانا يكون معايا القمر بالوضع ده تقريبا هو 3 درجات فلكيه، ويبقى معايا التلسكوب فوكال لينس ليه 900 يعني كاني بشتغل باداء 1800 ايكوفلنت كفوكال لينس، ويطلع لي القمر بالكامل في كادر، فده معناه ان العدسه وايد انجل جدا. ماشي، تعالوا كده نجرب ال3 اكس. طبعا هنبدا نخش جوه القمر. على فكره انا ما استخدمتش لا في الوضع بتاع العدسه العينيه الواحده ولا في ال2 اكس ولا حتى هستخدم في ال3 اكس اي ديجيتال زوم من الموبايل. انا على الوضع بتاع ال1 اكس من اول ما ابتديت الفيديو، تمام؟ عشان بس الناس تقول ايه انت مزوم بالموبايل انت مش عارف ايه. الصوره دي زي ما هي طبعا الجوده مع ال3 اكس كبارلو ما اتحركتش ولا قلت فهمتوا ثانيه. الصوره ما زالت رائعه. الصوره شايفين انا بحرك بقى بالسلو موشن، شايفين التفاصيل الجميله دي، شايفين حتى هنروح هنا للمحور الرأسي ونشوف الدنيا هتبقى عامله ازاي. شايفين الجمال، شايفين الحركه. طبعا انت ايدك بقى ايه تحاول على قد ما تقدر تكون هاديه شويه، الجو يكون هادي ما يكونش فيه هواء اكتر. شايفين التفاصيل. السلو موشن ادائها رهيب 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 رهيب، سواء في المحور الرأسي او المحور الافقي. تقدر انك تصور وتحرك ايدك ببطء شديد جدا، هتطلع لك صور تايم لابس او تطلع صور كانك بتعمل فيديو كده ستوري، هيطلع شكله حلو جدا لو انت قدرت تتحكم فيها. وعلى فكره انا عامل حركه فيها كده شياكه قوي لو حبيت توصل فيها اكس بموتور وحاجات من دي، بس يعني ايه عشان يعني لو حد في المستقبل حب يعمل حاجه زي كده خليت عنده الامكانيات، بس هو لازم طبعا يفكر ويجتهد عشان خاطر يحل اللغز اللي انا عامله. ولكن هو في امكانيه طبعا، بس ليه احنا نعمل تلسكوب جوتو سيستم افضل من ان احنا نقعد نتحايل على الماونت يعني. ده يستخدم كسلو موشن مانيوال بايدك كده، هتستمتع بيه جدا جدا زي ما انا وريتكم في الفيديو بتاع المراجعه. طبعا 3 اكس هنا اقل نسبه هواء هتعمل اهتزاز، ولكن انا بمجرد ما انا بسيب ايدي وبسيب التلسكوب تماما بقدر ان انا الهواء يهدى شويه، وبالتالي الاهتزاز ده هيقل واقدر ان انا استمتع. انا كده وقفت ايدي تماما خلاص، الصوره ثبتت فورا. مجرد ما انا بشيل ايدي الصوره بتثبت تماما، والفوكس بتاعها انا شايفه رائع. تقدر تستعين بيه في كل الاجرام السماويه، المدى بتاعها معاك كويس جدا بجميع العدسات من اول 40 مللي لغايه 4 مللي او 3 مللي كمان لو حابب. طيب لو انا حطيت الدايجونال ميرور الصوره هتكبر عن كده. دي بقى النقطه اللي انا كنت عايز اجربها، فخلوني اجربها بس واشوف الوضع هيكون عامل ازاي، عشان لو طلعت مش هتنفع والتكبير هيبقى اوفر، لان طبعا عامل العدسات البورلو دي باكبر سعه عليها، فممكن الدايجونال ميرور يبقى معايا مش احسن حاجه. ولكن خلوني برضو اجربه واشوف الوضع هيكون عامل ازاي، خصوصا مع العدسه ال2 اكس. انا عايز اقول لكم يا جماعه هنا ان انا استخدمت البارلو ال2 اكس مع الدياجونال ميرور، كوت التكبير بقت رهيبه، بقت اكتر من ال3 اكس لما كنت مستخدمها. فما بالكم بقى لما مثبت البارلو ال3 اكس مع الدياجونال ميرور الوضع هيكون عامل ازاي. انا حرفيا دخلت جوه القمر نفسه. بص شايفين الوضع عامل ازاي، شايفين التفاصيل. على فكره انا دلوقتي مستخدم زي ما قلت لكم كامل الابيرتشر، يعني انا في الوضع زي ده المفروض لو في تلسكوب عادي المفروض الابيرتشر القمر ما عادش يبقى باين فيه اي تفاصيل يا جماعه. لكن دلوقتي مع كامل ابيرتشر ال 80 900 قطر 80 التفاصيل جميله جدا جدا. شايفين الروعه. انا لما اوصل كاميرا فلكيه مش هتطلع لي الجوده كده. اكرر انا لسه ما عملتش اي ديجيتال زوم. تعالوا كده نعمل 2 اكس ديجيتال زوم. بص شايفين الوضع، يا خبر ابيض. انا حرفيا دخلت جوه القمر نفسه. بصوا دخلت جوه الفجوات نفسها. بص كده شايفين، والصوره ما زالت شارب والتفاصيل والفجوات ظاهره. يعني استنى كده لما نثبت ما عندناش نلبس اي حاجه لغايه ما الهواء بس يروح. شايفين تاثير الغلاف الجوي، شايفين التموجات اللي بتحصل. في ناس بتقول لك بقى ان في السماء بقى بحر، والبحر ده هو اللي عامل الموج ده، والميه هي كانك بتبص في حمام سباحه يعني.
وهو ده السبب. فالناس دي حاول كده نلمها وتجموها عندي الشركه، واعمل لكم مذبحه القلعه واخلصكم منهم ان شاء الله باذن الله. شايفين الجمال بجد بجد. الديجيتال زوم في الموبايل عامل اداء، انا بس تعمدت ان انا ما اجربوش، بس انتوا مش متخيلين دي بارلو ال 2 اكس مع الدياجونال ميرور مع 2 اكس ديجيتال زوم من الموبايل. شايفين حاجه زي كده؟ المفروض التفاصيل تبان، عفوا المفروض التفاصيل تروح تماما من الجرم السماوي، ولكن كل حاجه موجوده. ولو انت صورت الفيديو ده اي في اي وعملت له تكديس، انت هتقابل صوره انت عمرك ما شفتها قبل كده للفجوات اللي موجوده في القمر. خلاص. وعايز اقول لك انا ممكن اطلع شويه عن ال 2 اكس كمان. ده بص شايفين انا ممكن اروح فين؟ وانا كده على 6 اكس ديجيتال زوم من الموبايل، وما زالت الفجوات ظاهره. ولو كان النهارده او الليله دي ما كانش فيها هوا، كان الموضوع هيكون افضل بكتير. بس تعالوا بقى شوفوا قيمه السلو موشن في وضع زي ده. بصوا كده، بصوا شوفوا انا بعمل ايه. بصوا شوفوا الجمال. بس طبعا احنا مش محتاجين نوصل كده، طبعا دي تبقى يعني قله الذوق قوي ان احنا نوصل. احنا كده مش بنحترم التلسكوب بصراحه. يعني انت اهم حاجه ان انت تحط ماجنيفيكيشن مقبول بحيث انت تستمتع، يعني ما تبقاش حريص على اقصى قوه تكبير وخلاص. يعني انا دلوقتي رجعت على 1 اكس خالص اهو. انا دلوقتي 1 اكس بارلو 2 اكس ومستخدم دايجونال ميرور. لازم اذكر الايتمز اللي موجوده، عشان طبعا انت مش شايف انا مركب ايه، انت باصص على الجرم السماوي بس. خلاص. عشان وقت الفيديو برضو هرجع دلوقتي اجرب ال3 اكس مع الدايجونال ميرور مع ال2 اكس زوم من الموبايل، ونشوف احنا هنعمل ايه يا جماعه. تمام. طبعا ال2 اكس عندي هنا اوبتيكال، فمش عارف هو مزيج ما بين الاوبتيكال والديجيتال، ولكن الصوره بصراحه بتبقى حلوه، لان انا الصوره اللي معايا طالعه من موبايل ايفون. فانت ممكن كل ما كانت جوده موبايلك كويسه كل ما كان هيطلع لك اداء كويس. يلا نجرب ال3 اكس مع البارلو، 3 اكس بارلو مع الدياجونال ميرور، ونشوف التجربه هتكون عامله ازاي. زي ما انتم شايفين كده، ده ال3 اكس بارلو مع الدياجونال ميرور. خلاص. و1 اكس زوم من الموبايل. شايفين؟ احاول اخلي الفوكس مظبوط على قد ما اقدر. الصوره بدات تتهز بشكل غير طبيعي، ولكن التفاصيل لسه موجوده. يعني شايفين انا عمال اتحرك. بصوا شايفين تفاصيل. الوضع بقى خطير. بدأ يخرج عن السيطره يعني. طبعا اول ما الصوره بتهدى التفاصيل بتبان بشكل مثالي. بصوا. ايوه، انا شايف ان الصوره جودتها جميله جدا. ولو احنا رفعنا البرايتنس في الموبايل بقى عوضنا فرق الابيرتشر، التفاصيل هترجع تاني. شايفين الجمال؟ بصوا، ولا كأن الجودة اتغيرت ولا كأن الابيرتشر حصل فيها اي حاجة. هي دي عدسات البارلو اللي من اوبت سكاي، عدسات انت اول مرة هتشوفها، مش هتعرف حتى تجيب العدسات الموجودة في الصين مهما كان ثمنها. عدسات اوبت سكاي البارلو غير اي عدسة انت ممكن تستخدمها، بجد متعة غير طبيعية. شايفين تفاصيل؟ ولا كأن الجودة قلت خالص، بل بالعكس التفاصيل بقت بتبان بشكل اعمق. بصوا كده، شايفين؟ تعالوا كده نجرب نعمل 2 اكس ديجيتال زوم ونشوف الوضع هيكون عامل ازاي. بصوا. لا الوضع بقى اخطر والتفاصيل بقت يعني كأني مركب كاميرا تصوير فلكي. خلاص. الفجوات تعتبر كلها بقت موجودة، بس طبعا لازم تصبر شوية لما الصورة تهدى عشان حتى الفوكس يعني يجي معاه تفاصيل. يعني انا هنا رجعت تاني لل1 اكس زوم. طبعا كل ما انت بتجرب في بيئة مفيش فيها هوا كل ما انت هتطلع بتجربة مثيرة وافضل بكتير من اللي انا بعمله دلوقتي. لكن احنا بنعمل زي التيمت تيست كده، بنحاول نجرب كل الحالات اللي ممكن انت تستخدم فيها الايتيمز دي يعني. خلاص. تمام. انا كده عملت اللي عليا. الدور والباقي على المستخدم طبعا، اللي طلع ممكن يطلع صور احسن مني. انا طبعا بكون مستعجل ودايما الظروف ما بتكون احسن حاجه وانا بصور. بس انا كده يعتبر لميت لك كل حاجه. خلاص. القرار قرارك طبعا في انك تختار التلسكوب اللي يناسبك، بس انا شايف تلسكوب 80-900 قيمة مقابل السعر يخليك مش محتاج تشتري اي تلسكوب خلال 5 سنوات قدام، تقدر انك تستمتع بيه وتجرب كل الاجرام السماوية. انا هحاول اطلع طلعة تانية يكون فيها القمر، او عفوا يكون القمر نزل وزحل يكون موجود او ساترن يكون موجود في السماء، وجرب تصوير كده وشوف الدنيا تكون عاملة ازاي. ولكن انا اكتفي بهذا القدر في هذا الفيديو، ولما اجرب فيديو جديد واشوفكم على خير. سلام.